السلام عليكم ومرحبا بكم في المطبخ المغربي مع حكيمه. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نحضر لكم حلوه دوز اتاي اللي هي على شكل غريبه بالمذاق ديال الحامض والكوك. كتجي لذيذه بزاف، رائعه، سهله في التحضير. غادي نحضروها بدون زبده، فكنحتاجوا لها على بركه الله في المقادير. عندي هنايا كاس ديال العنبه كيكون ممتلئ من زيت نباتيه ما يعادل 160 مليلتر. كنحتاج كذلك واحد الكاس ديال العنبه كيكون غير ممتلئ من الكوك او جوز الهند، كيبقى حسب الاختيار. تقدروا ديروا كاس ممتلئ. هنايا عندي 25 غرام من الكوك اللي كنكون طحنته مزيان رقيق على هذا الشكل هذا، يعني ضروري ما انكم كطحنوه مزيان. كنحتاج هنايا واحد 140 غرام من مسحوق سكر سنيده او السكر الخشن ما يعادل كاس العنبه كيكون ممتلئ، وكتبقى الحلاوه حسب الذوق. تقدروا تنقصوا من هذه الكميه. عندي هنا كميه من الطحين كيبقى حسب تجانس الخليط. من طبيعه الحال كيكون خاص تحضير الحلويات وكنغربلوه من قبل. كنحتاج هنا 2 الحبات ديال البيض اللي كيكونوا كبارين في الحجم. عندي كيس واحد من مسحوق سكر فانيلا للتنسيم من وزن 7 غرام فاصله 5. كنحتاج قبصه ديال الملحه. وعندي هنايا واحد الكيس من خميره الحلويات ما يعادل 8 غرام. تنحتاج هنايا واحد المعلقه ونص كبار من المبشور او القشور ديال الحامض او الليمون. يعني خديت الحامض نظفته مزيان بعد مسحته، ويعني حكيت القشر ديالو في الحكاكه ديال المطيشه في الجهه الرقيقه حتى حصلت على واحد معلقه ونص كبار من القشور ديال الحامض. فتقدروا تعوضوا هاد القشور ديال الحامض بالقشور ديال البرتقال حسب الاختيار، يعني المذاق ديالو كيجي رائع لذيذ بزاف هاد الحلوه. كنحتاج هنا معلقه كبيره من المربى اللي كتكون على هذا الشكل هذا سائله. المربى هنايا عندي ديال المشماش، كيبقى اختياري، تقدروا يعني تستغناو عليه. فإلا ضفتوا القشور ديال البرتقال تقدروا تضيفوا واحد المعلقه صغيره ديال ماء الزهر، يعني كتضيفوها في العجين كتواتى مع المذاق ديال البرتقال، كتجي يعني رائعه ولذيذه بزاف. الا ضفتوا يعني غير الحامض تقدروا كذلك تزيدوا واحد معلقه كبيره من العصير ديال الحامض كما قلت لكم حسب الاختيار. فغادي نبداو على بركه الله بطريقه التحضير اللي هي جد سهله وبسيطه. بالنسبه هنايا للبيض كيكون بدرجه حراره المطبخ. ندير 2 الحبات ديال البيض. تقدروا ديروه متوسط او كبير. كنضيف ليه السكر سنيده او السكر حبيبات، كيبقى حسب الذوق. تقدروا يعني تضيفوا غير 100 غرام حسب الرغبه. غادي نضيف هنايا هاد القبصه ديال الملحه، تنضيف الفاني. غادي نخدم البيض ديالي مع السكر مزيان بهذا الشكل هذا. صافي كنخلطو بحال هكا. دابا غادي نضيف ليه الزيت ونعاود نخلط المكونات ديالي مزيان. نخلط مزيان بهذا الشكل هذا الزيت مع البيض والسكر. كيف كتلاحظوا كنحصل عليه بحال هكا. دابا غادي نضيف القشور ديال الحامض. هاد الغريبه كتجي سهله ولذيذه بزاف. غادي نضيف هاد المربى كما قلت لكم على حسب، يعني الا كان متوفر تضيفوه، الا ما كانش متوفر تقدروا تستغناو عليه. صافي هنايا كنكون ضفت المكونات ديالي. دابا غادي نضيف الكوك. صافي نخدم المكونات ديالي مزيان بهذا الشكل هذا. صافي هنايا غادي نضيف الطحين. بالنسبه للطحين غادي نضيف غير كميه بهذا الشكل، وكنضيف هاد خميره الحلويات. غادي نزيد كميه اخرى. صافي كنبدا نجمع بهذا الشكل هذا. ما كديروهش دفعه واحده، كتضيفوا كميه بكميه. وبالنسبه لهاد العجينه خصها تكون واحد شويه خفيفه، يعني ما تتقصحوهاش باش كتجيكم هاد الغريبه هشيشه. حاولوا انكم تبقاو تضيفوا غير بالكميه وكتخلطوا. وهنايا كيف كتلاحظوا بعد ما جمعت العجينه ديالي كيف ما قلت لكم كتكون خفيفه على هاد الشكل هذا،
واحد شويه تكون كتلتصق لينا في اليد ديالنا بهذا الشكل. ما كتجمعوهاش يعني بزاف حتى كتجمع، لانكم الا جمعتوها مزيان بالطحين غادي تجيكم الحلوه يعني قاصحه. من الاحسن تخليوها بحال هكا كيف كتلاحظوا خفيفه باش كتجيكم يعني رطبه وكذلك هشيشه. هنايا خديت لاطه اللي غادي تدخل الفران، دهنتها بشويه ديال الزيت باش ما تلصقش ليا هاد الغريبه. وهنا كنحتاج واحد الكميه قليله من زيت نباتيه باش غادي ندهن اليد ديالي فاش نبدا نشكل كويرات من العجين. وهنا كنحتاج ابيض ديال البيض اللي يعني خديته، ضفت ليه واحد القبيصه صغيره من الملحه وهرسته مزيان بالفورشيطه. هنا كنحتاج كذلك كميه من الكوك او جوز الهند فاش غادي نفند الحلوه ديالي. غادي نبداو على بركه الله. فاول حاجه ناخذوا واحد الكميه بهذا الشكل من الزيت، تحاولوا تدهنوا اليد ديالكم بحال هكا، وتاخذوا كميه من العجين كيف كتلاحظوا انه كيتشكل بكل سهوله. بالنسبه للحجم نتوما كيبقى حسب الاختيار، بغيتوا ديروها يعني كبيره في الحجم، بغيتوا ديروها صغيره او متوسطه، كيبقى لكم نتوما الاختيار. المهم يعني كتشكلوها بحال هكا وتحاولوا انكم ماشي كتبسطوها كتضغطوا عليها، كتخليوها بهذا الشكل هذا اللي هو يعني مكور. هذا هو الشكل ديالها، هذا هو الحجم اللي انا غادي ندير في الحلوه ديالي. من بعد كناخذها بحال هكا، تناخذها كنديرها بحال هكا في الابيض ديال البيض، كندهن لها الوجه ديالها وكنديرها في الكوك، يعني كديروا غير الوجه ديالها في الكوك. من بعد راه هي يعني كتساعدكم انها كتلصق في اليد، صافي كتحيدوها بحال هكا وكتوضعوها في اللاطه. حاولوا انكم ما تقرصوهاش. هذا هو الشكل ديالها، صافي كنديرها بحال هكا. بنفس الطريقه غادي ناخذ كميه من زيت نباتيه كندهن اليد ديالي، يعني ماشي بزاف غير باش ما تبقاش تلصق ليا. وتناخذ كميه بحال هكا من العجين. تقدروا في هذه الحاله الا بغيتو يجيوكم قادين مزيان تاخذوا يعني الميزان وكتبداو تعبروا فيه الوحدات ديالكم. صافي مجرد ما انني كنشكلها بحال هكا، يعني ما كنضغطش عليها بزاف، كنخليها بهذا الشكل، كناخذها بحال هكايا. يعني الوقت اللي كنديرها في الابيض البيض وكنوضعها في الكوك هي كتبسط لينا واحد شويه. صافي كندير لها الوجه ديالها بهذا الشكل هذا في الابيض البيض. من بعد كندير لها الكوك بهذه الطريقه هذه كيف كتلاحظوا انها كتبسط واحد شويه. صافي كنحطها بحال هكا في اللاطه وديروها بشكل يكون يعني متباعد. بنفس الطريقه غادي نستمر بحال هكا، دائما كناخذ واحد النقيطه ديال الزيت. هنايا كيف كتلاحظوا بعد ما كملت التشكيل ديال الغريبه ديالي او الحلوه كيف كتلاحظوا فندتها ووضعتها يعني متباعده في اللاطه. دابا غادي ندخلها الفران اللي درته من قبل كيسخن وكنديروه على عافيه اللي يعني كتكون غاديه متوسطه. كنطيبوها عادي، يعني كنديروا اللاطه في الفوق ديال الفران، العافيه كتكون من تحت اللاطه. مجرد ما انها كتحمر لينا من الاسفل وكطيب كنهبطها لاسفل الفرن تكمل الطياب ديالهم. ان شاء الله نوريكم الشكل النهائي ديالها في طبق ديال التقديم. هذا هو الشكل النهائي ديال الغريبه اللي حضرناها بالحامض والكوك. كتجي لذيذه بزاف بعد ما كطيب وكتحمر من الجهتين. هذا هو الشكل ديالها، كتجي رائعه هشيشه سهله في التحضير، ممكن تقدموها كدواز اتاي، كتجي رائعه لذيذه بزاف. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. ما تنساوش ديروا جيم فيديو اشتراك في القناه باش يوصلكم كل ما هو جديد. والى اللقاء في وصفه اخرى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.